ساعة تاني راه directement المد شو محروم تبداو كيما غزلات نعدي اسيدي. من بعد نشكلو بريك نسكنو سي مسدورة تغسل les accès بريد الزايله تيزنجليفت يشو محروم. من بعد سينا نكنو directement في قربوس في ليوا سينا نتبع بريد مسدورة. هاد الفاصي سيكون مقرن هادي قاد طلع لي l'espace هنا مغزل واحد des places هكذا صابين هاي دي bivouac وكم شي هذا شو من اذا عاود وليتو هكذاك. عيط ما تعيط ها اهضر زين très bien. نوزو ناس خلاص يلا صوناتك بوش لا صوناتك. تقيسو شوية من الثلج هذاك تقيسوه. أوه. شوف ترقد على روحك واحد ما يديرونجيك والو. إي على البلاصة هذه اللي ملاح. انا ما كاش يعني يجي واحد يكريسيك ولا تخاف واحد والو والو. ارقد على روحك. واش هاد كدا très bien؟ بس اقلق مع الوقت. زلفلاون باقي هاته باقي جمال. السلام عليكم. خبر جمال وقي écotouristique يسال جيت مثلا voilà. oui ça va خالي موح. la randonnée بوسيكاس نسمي le randonneur le petit randonneur تسميها في دكديكي هكا باش كتستفع على كل monde entier هكا دكداكي. ها؟ واحد 12 13. Un plongeon au printemps. Mon Dieu. درك نفوتوا على الواد هذاك المضرب. مصطفى نروبوزي دينا. هيا سي روبوزي واسي. روحي روحي كل شيء كسوة روح. الواد هذا الواد هذا les artistes. صحيتو. واش ال parc؟ صحيتو. عجبتك؟ والله هايلة. meilleure randonnée. والله سي سي. والله غير هايلة. حبيبي دوران حبيبي دوران. كلهم abonnez والحبيبي دوران. abonnez abonnez حبيبي دوران. حبيبي دوران. اي والله. وكان كنلحقوا لك نعطيكم كي t'abonner وكاع. اي صح. روح تشوفوا عمي زهر. احسن ما قاعد على لا لا ما تحبش الماء خليه. مين داك؟ والله كي كنت نظن اشرب على روحك. الماء اسمع، الماء اللي يجري ما تخافش منه. الماء اللي يجري ما تخافش منه. باش تعرف la source اذا مليحة شوفي العود اذا شرب صافي دير شرب ما تخافش parce que هو الماء وزيه. OK voilà. يوسف، يا يوسف، objectif عجبتك شويه؟ top top، يعطيكم الصحة محمد خونا جمال، بارك الله فيكم. عندنا ça fait un an ما جيناش، mais كل ما نعاودو نجيو لهنا يبقاونا les bons souvenirs. الحمد لله. ربي يحفظكم كامل. الحمد لله، l'essentiel l'essentiel هذيك هي.